يعطيكم العافية شباب. يا اخواني، هاي هون طلعنا البن من الفيش، شايفين مكانه شلون سايخ وذايب. وهاي البن هو نفسه، طبعا لحمته على سلك نوعية جيدة وقوي. راح نعمل ايش على زراعته بالشكل هذا هون. طلعه من ورا، بالشكل هذا من الآخر. طبعا بهاي الطريقة راح نربط احنا السلك هذا مع السلك، بعد ما نشيل مع السلك الأصلي تبعه. طبعا بعد ما نصلحه ونلزق على هاي الطب نعريه من هون ونربطه. طبعا حتى نضمن انه قاعد بمكانه الصحيح وصار مسنتر على نفس البن اللي ركبناه على اللوحة هون. شايفين يا اخوان؟ اول اشي راح اشيله من الفيش نركبه هون على البن نفسه. حلو، حتى اضمن انه ما يتحرك، لانه راح نضيف عليه اول شي مادة سوبر جلو ومنشف، ومن ثم نضيف عليه ايبوكسي حتى ايش نثبته بشكل قوي يصير وضعه تمام، يصير جزء من نفس الفيش. تابعونا. هاي هون يا اخوان بعد ما زرعنا البن كليبس مطرحه وحطينا عليه مادة الايبوكسي، ومن ورا هون ثبتنا سوبر جلو، صار جزء وقطعة واحدة مع الفيش. بس ايش راح نستنى عليه لحتى ينشف وبعدين نعمل على عملية التجميع. وهاي هيك يا اخوان بعد ما تركناها ليلة كاملة مع مادة الايبوكسي زرعنا البن تبعها او الانثايد طبعا مع السلك هذا مثل ما انتم شايفين، فصار عبارة عن قطعة واحدة. وهسه بدنا نرجع نشبك هذا السلك مع السلك الأصلي اللي كان عليها، لأنه هذا السلك محروق. راح ناخذه من هون ونلحم عليه، وبعدين نجمعه على الكمبيوتر ونشوف ونجرب إذا المكيف راح يشتغل ولا لا. طبعا احنا راح نكون لاغين السلك الأصفر هذا اللي كانوا مادينه، لأنه في سلك أحمر المفروض هذا هو اللي يعطي الكهرباء للمكيف. مش عارف كيف فاصلينه وكيف لاغينه، في سلك ثاني مقطوع راسه. هسه راح ندور وين مصدر الكهرباء الأساسي الأصلي اللي لازم يعطي المكيف، مش السلك هذا اللي هون اللي على الفيش، لأنه كان هذا السلك الأصفر مربوط عليه هون، وهذا اللي خلى الحرارة ترتفع عليه ويسوخ ويضرب.